السلام عليكم، مرحبا بكم مره اخرى في لاشين ديالي شاديه كابشر زيت. هاد لاشين هادي فين كنشرح اي حاجه كتعلق بالتصوير الفوتوغرافي او الفيديو. اليوم جيتكم فيديو جديد غادي نهضروا فيه على ادوبي بريمير برو سي سي 2018 اللي هو من البرامج اللي خرجت ادوب كرييتيف كلاود، يعني بحال فوتوشوب، بحال افتر افكت، بحال الستراتور ايتترا. هذا البرنامج هذا اللي هو ديال المونتاج، بمعنى كنقدروا اننا نستعملوه باش نقطعوا لي فيديو، مانيبيليو لي فيديو ديالنا باش كنخرجوا واحد الفيديو في الاخر، يعني كيف ما بغينا حنايا. باش نشرح لكم البرنامج، يعني بالنسبه لشي واحد عاد بادي غادي نطرق لخمسه الحوايج مهمين خاصكم تعرفوهم. اول حاجه هي كيفاش غادي تامبورتي لي فيديو ديالك للبرنامج، يعني كيفاش غادي تدخل لي فيديو ديالك من واحد السورس، يعني سواء صورتيهم بكاميرا بروفيسيونيل او صورتيهم ببورطابل، كيفاش غادي تقدر تدخلهم للبرنامج ديالك. ثم كيفاش تقدر تكري واحد لا سيكونس فين غادي تخدم الفيديو ديالك، كيفاش غادي تقدر تزيد لي زافي سواء افي فيديو او لا افي اوديو لي فيديو ديالك. ثم كيفاش غادي تقدر تكتب واحد التكست اللي تقدر تزيدو كتيتر كعنوان. وفي الاخر كيفاش غادي تقدر تاكسبورتي الفيديو ديالك يعني الفورما اللي بغيتي نتايا تبارطاجيه سواء في يوتيوب او لا. الوغ تبعوا معايا كيفاش كنديروا من هذا الشيء كامل. كنحلو ادو بريمير برو. اول حاجه كتبان لينا هي هاد الفونتر هادي ديال ستارت. عندنا هنايا ريسنت، يعني لي بروجي اخر بروجيات خدمنا عليهم ولا حليناهم. عندنا هنايا نيو بروجيكت، يعني نوفو بروجي اولا مشروع جديد. عندنا اوبن بروجيكت، يعني غادي نحلو واحد المشروع اللي ديجا حنا بديناه. دابا حنايا غادي نديرو نيو بروجيكت، كنوطيو على نيو بروجيكت كيخرج لينا هنايا الاسم. غادي نديرو جوست اكزامبل. بالنسبه للوكاسيون غادي يعني لوكيشن فين غادي نحطو البروجي ديالنا. انا غادي نختار هذا الدوسي مثلا. بالنسبه لهاد جينيرال ما كنقيسوش، يعني اصلا كيعجبني نخدم بالتايم كود، اما تقدر تبدل بفريمز. انا كيعجبني نخدم بالتايم كود. ابغي كدير اوكي. الوغ انا ديجا البروجي مكريا، انا غير درت ليه رومبلاسي بهذا الجديد هذا. كيتحل عندنا بروجي جديد كيف ما كتشوفوا معنا. انا دابا في لاباغ في الورك سبيس ديال ايديتين، اللي هو يعني ليسباس دو طرافاي ديال المونتاج. يعني ايديتين هو اللي خدامه به انايا. تيكون عندي هنايا 4 ديال لي فونتر. بالنسبه لهادي كتورينا البريفيو ديال لي فيديو اللي غادي نخدموا عليهم، يعني البريفيو سواء بالنسبه لي زيفي وهذا نورمالمون راه ما بيناش عندي لا باغ ديال لي زيفي. المهم الا بغيتو تزيدوا واحد الفونتر اخرى اولا واحد الباغ اخرى كتجيو الويندو كتقلبوا عليها هنايا. انا خاصني دابا ايفي كنترولز كتزيدوها وكتبان عندكم هنايا. فوالا عندنا سورس وايفي كنترولز اوديو كليب ميكسر وميتا داتا. حنا مازال ما امبورتيناش شي فيديو باش يبانوا لينا لي زانفو كاملين. وهذا عندنا هنايا بروغرام. هنا فين كيبان لينا لو ريزولتا فينال ديال التايم لاين باش خدامين، يعني لي زيفي اللي كنخدموا هنايا وداكشي كامل كيبان لينا هنايا. ثم عندنا تايم لاين هو فين غادي نخدموا البروجي ديالنا. وعندنا هنايا بروجي، يعني فين غادي نحطوا سواء الميديا ديالنا باش نامبورطيو. هنايا ميديا براوزر. المهم احنا اللي كيهمنا هو بروجي وكيهمنا افكتس. هاد الجوج هما اللي مهمين انكم تعرفوهم. الوغ كيف ما قلت لكم انا باش نشرح لكم طريقه بسيطه غادي نشرح بمراحل. المرحله الاولى اللي كتبغي ديرها هي انك تدخل لي فيديو اللي صورتيهم نتايا سواء بكاميرا ولا بورطابل، غادي تدخلهم للبرنامج. يعني كيفاش غادي نديرو؟ كيف ما كتشوفوا هنايا عندنا import media to start، يعني قال لك دخل ميديا باش انك تبدا المونتاج ديالك. الوغ باش تدخل الميديا عندك جوج طرق حتى 3 ديال الطرق. اول طريقه سهله جدا هي كدير دوبل كليك هنايا حيت انت عاد بادي، كتختار لي فيديو ديالك اللي باغي تدخل مثلا وكدير اوفرير. الطريقه الثانيه هي كتجي الفايل، كتجي لهنا كتكليكي على import. والطريقه الثالثه هي كدير المختصر المفيد اللي هو كنترول اي وكيخرج لك يعني فين غادي تجبد لي فيديو ديالك. الوغ انا غادي نختار مثلا فيديوهات مختلفه، يعني كيف ما بغا يكونوا ما كيهمش. حنا غادي غير
كنوريو داكوغ. كديروا اوفرير، كيقول لك هنا import files، و من بعد كيبانوا لك هنايا. الوغ اما كيبانوا لك هكا، اما كتقدر تخليهم يبانوا لك بحال هكا، يعني كتبدل هنايا هنا اولا هنا. الا درتي هذه راه كتقدر تشوف الفيديو ديالك من هنا ديجا، تعرف دو كوا il s'agit. الا كانوا عندك بزاف ديال لي فيديو بهذه الطريقه هذه كتجي شويه، بالنسبه لي انا شخصيا كتجيني شويه ميسي. كيعجبني نخدم هكا، وكيعجبني كريي دي دوسيي باش كنرتب لي زيليمون ديالي. يعني باغ اكزومبل هنايا نقدر نرتبهم على حسب يعني الاكستيريور، يعني لي فيديو اللي صورت في الاكستيريور او لي فيديو اللي صورت في الانتيريور. باغ اكزومبل انا غير باش نعطيكم اكزومبل، كنجي كندير دوسيي كنسميه اكستيريور باغ اكزومبل، وكندير دوسيي اخر كنسميه انتيريور، كندير اونطري. الوغ عندي هنايا جوج ديال لي دوسيي. كيف ما قلت لكم كنقدر نجيب مثلا هذا اللي هو انتيريور، كنقدر انني نهزو ونجرو، وهاد ثلاثه اخرين كنسيليكسيونيهم بحال هكا وكنهزهم وكنحطهم هنا. كيولي عندي كلشي مرتب، الوغ المرحله الثانيه هي اننا نكريو واحد لا سيكونس فين غادي نخدموا البروجي ديالنا. عندنا عاوتاني بزاف ديال الطرق باش كنكريو السيكونس ديالنا، ولكن احسن طريقه هي انك، يعني اسهل طريقه واحسن طريقه هي انك كتجر باغ اكزومبل الفوتاج ديالك كتجرو لهنايا. الوغ قبل ما نكريو لا سيكونس وسمحوا لي بغيت نوريكم واحد القضيه اللي هي مهمه جدا على اود السورس. يعني تقدر تشوف الفيديو هنايا كيف ما قلت لكم، كتقدروا تشوفوه هكا، اولا كديروا دوبل كليك عليه باش كيبان لكم هنايا وكتشوفوه هنا. يعني كتشوفوا شنو عندكم وكتقطعوا، وحيت هذه هي زعما الطريقه المناسبه. كتقطعوا من هنايا، كتقطعوا داكشي اللي بغيتو باش كتقطعوا، اما كتكليكوا على هذه اولا كيف ما قال لكم هنايا باش تماركيو ان، يعني البدايه ديال الفوتاج ديالكم كديروا اي، يعني اي فوالا. هنا ماركيت فين غادي يبدا الفيديو، كندير اسباس، كنشوف باغ اكزومبل بغيتو يحبس هنايا، اما كنكليك على هذه اولا كندير او كيف ما كيبان كيبان لكم تما حدا اللعيبه. الوغ كديروا اوت. من بعد كيكون عندكم دو اوبسيون، اما كتبغيو تجروا مثلا الفيديو بوحدو، يعني دراغ فيديو او اونلي، اولا دراغ اوديو اونلي، نتوما على حسب شنو بغيتو. اولا كتقدروا تجروهم بجوج، كتجروا من هنا، يعني كنجر وكنجيبوا التايم لاين ديالي كما شفتوا كتبان لكم واحد زائد تما، كتطلقوا وكيتحط عندكم الفيديو هنايا. الا بغيتو تكبروا باش كيبان لكم التايم لاين كتكبروه من هذه الجهه هذه، يعني باش كتزيدوا تكحزوا التايم، تصغروه اولا تطولوه على حسب هاو بيج يور بروجيكت از. اولا كتقدروا تحكموا عاوتاني هنايا، اولا بالنسبه للاوديو حتى هو. على قبل ما ننطلقوا لهنايا كيف ما قلت لكم دابا حنا اوتوماتيكمون تخيلت لينا لا سيكونس هي هذه على حسب السنيه ديال الفيديو اللي كريناها، اللي زعما جبناها منه. عندنا سيكونس بنفس لي بارامتر ديال الاصل ديال الفيديو الاصلي، داكوغ. الوغ من بعد ما كيكون عندنا الفيديو هنايا اللي اوتوماتيكمون كري لينا واحد لا سيكونس. انا ديجا قطعت شنو بغيت، نقدر نجيب مثلا نجي حتى لهنا ونبغي نقطع عاوتاني بقنت اخر، عندي لا بوسيبيليتي نديرها مثلا، داكوغ. فوالا يعني ديجا كرينا السيكونس، كرينا دخلنا لي فيديو، كرينا السيكونس. المرحله اللي غتجي من موراها هي اننا نزيدو لي زيفي على هذا الفيديو، يعني بغينا نزيدو لي زيفي على هاد لي دو فيديو اللي عندنا هنايا. فين كنمشيو؟ الوغ هنا ما كتبانش ليا ديك لا باغ ديال لي زيفي باش كيزيد يبان لكم اكثر، كتكليكو على هاد جوج الاسهم. هنا كيبان لكم افكتس،
يعني فين غادي نجبدو لي زيفي ديالنا. كنجبدو افكت. اسهل طريقه باش تجبدوا لي زيفي اللي بغيتو هي كتكتبوا سميتهم هنا ديريكت، يعني ديريكت كيبان لكم يعني باغ اكزومبل غندير ترانزيسيون ترانزيسيون بحال هكا كيبانوا لي لي ترانزيسيون اللي بغيت فهمتي كيبانوا كاملين. يعني اي اف بغيتو كنقدر نديرو. مثلا نجيو فيديو افكت بلور اند شاربن. مثلا بغينا نزيدو البلور لهذا الفيديو كنجروه وكنحطوه كيف ما شفتوا هو دار ليفي ديالو. بغينا نموديفيو هاد ليفي، بغينا نموديفيوه مثلا يعني نموديفيوه يعني مثلا امتى يبان او لا امتى يمشي او لا فهمتوني. كنديرو دوبل كليك على هذا الفيديو في التايم لاين كيبان لينا كيخرج لينا هنا، يعني ما كيبقاش لينا ما كيخرجش هنا كيخرج هنا. كنجيو لافي كنترولز كيبانوا لينا لي زيفي اللي درناهم على هذا الفيديو. ها هو يعني كاميرا بلور. عندك هنايا بيرسنت، هنا كنقدر نتحكم في البورسونتاج ديال البلور ديالي كيف ما كتشوفوا، وكنقدر ندير مثلا امتى يبان وامتى ما يبانش. يعني كنجي لهنا حدا هذا البوين هذا كنوطى عليه كنقول ليه في هذه النقطه هذه ها شحال بغيت البلور بغيت يكون في 26 فهمتوني. فاش كنوصل هنايا بغيت البلور كندير نقطه واحده اخرى هنا هاد المره كنقول ليه بغيتو ما يبقاش البلور كنردو صفر وكتكريا عندي هاد ليفي هذا يعني فوالا فهمتوا. واحد الطريقه اخرى يعني باش طريقه سهله باش كديروا لي دي ترانزيسيون فيديو تقدروا اولا ترانزيسيون اوديو كتقدروا تخدموا غير بلا بلوم. لا بلوم هي هذه يعني بين تول اولا كديروا بي وكتخرج لكم. كتقدروا مثلا ديروا جوج نقط هنا وهنا كتجروا هذه لتحت يعني كتحكموا في لوباسيتي ديال الفيديو امتى كيبان فوالا. تقدروا تجروها مازال باش كطوال اولا كتجروها من هنا باش كطولوا من ديك من البلاك اللي كيكون قبل. يعني نتوما يعني هاد البين تول انا شخصيا كنستعملها بزاف حيت كتجيني سهله. الصوت حتى هو نفس الشيء، الا بغيتوه يبدا طالع غير بشويه كتقدروا تستعملوا غير لا بلوم وتحكموا في الصوت يعني كيبدا بشويه عاد كيتجهد. بالنسبه لي بارامتر الوغ غادي نرجع لهذا اولا كنكليكو على في كنرجعوا ليه يعني كنديروا دوبل كليك هنايا كنرجعوا لافي كنترولز باش نوريكم بلي حتى الاوديو كنقدروا نتحكموا في لي زيفي ديالو هنايا. مثلا عندي نويز في الاوديو ديالي كنقدر نزيد واحد ليفي اللي هو دي نويزر. نورمالمون راه ماشي المهم دي نويزر لا ماشي دي نويزر بغيت نقول ادابتيف نويز ريدكشن. كيف ما قلت غادي نزيدو واحد ليفي اللي هو adaptive noise reduction باش كنحيدو الا كان عندنا النويز الا كان عندنا التشخيش الا كان عندنا التشخيش في الفيديو في الاوديو الوغ زدنا هاد ليفي كنجيو لافي كنترولز كيبان لينا هنايا ها هو adaptive noise reduction كنحيدو هذا. الوغ كدير ايديت هنايا وكتقدر تلعب الاوديو ديالك باش انك تستغل ليه التشخيش اللي فيه. من بعد نقدروا نهضروا هادشي في الفيديوهات الجايين كيفاش تحيد التشخيش كيفاش يعني باقي الخير. الوغ كنسدو هاد لاباغ هادي. الوغ من بعد ما درنا هاد لي زيفي كيف ما كتشوفوا ولا عندي هاد الخط هذا احمر يعني غادي خصني نرونديه باش يتقرا عندي بسهوله ما يبقاش يحبس. مثلا باش كنديروا روندي تنديروا اونطري كيدير روندي فوالا كيف ما كتشوفوا وكنقدر نقراه بكل سهوله. هو اصلا كيقراه اوتوماتيكمون فاش كيسالي كنقدر نقراه بكل سهوله. الوغ انا وريتكم دابا لي زيفي اوديو و لي زيفي فيديو فين غادي تقدروا تلقاوهم نتوما ديك الساعه تقدروا تجبدوهم وتشوفوا كل حاجه ديالاش لانه هكا باش كتعلموا. يعني الا بقيتو كتجربوا باغ اكزومبل انا دخلت مثلا لوميتري بريسيت هنايا
سينماتيك كيبان ليا هنايا بزاف ديال لي بريسيت اللي نقدر نزيدهم على الفيديو باش كنبدل يعني باش كنعطيه واحد ليفي سينماتوغرافيك يعني فهمتيني. مثلا عجبني هذا كنهزو كنجرو كيف ما قلت لكم كنحطو على الفيديو وها هو كيتابليكا عليه بكل بساطه. يعني من الحوايج اللي تزادوا في ادوب بريمير برو سي سي 2018 هي هاد اللعيبه هذه اللي كتعاون بزاف يعني كتسهل المأموريه على الانسان. فاش كديروا احنا مازالين في افي كنترول ديال هذا الفيديو كتجيو لهنايا راه كتلقاوها ها هي ليميتري كولر. كتجيو كتقدروا تلعبوا عاوتاني بالبيسيك كوريكشن يعني كتقدروا مثلا وايت بالانس هنا تلعبوا بها تمبيراتور يعني كتزيدوا في التمبيراتور اولا كتنقصوا منها يعني ديك الساعه نتوما كتلعبوا بهذا الشيء. اكسبوجر يعني باش كتزيدوا الضوء ولا ما كتزيدوش يعني بزاف د الحوايج اللي كتقدروا ديروهم. هادشي نقدروا نطرقوا ليه في فيديو اخر الا بغيتو. كيف ما قلت لكم الواحد هو اللي يدخل ويكتشف شنو كاين هنايا يبدا يجرب هكا باش كيتعلم الواحد. يعني احسن طريقه باش تعلم هي هذه. الوغ نقول مثلا حنا راه انا بغيت نرجع مثلا كيف الاول فاش طروندا عندي كندير كنترول زد باش كنرجع للور كنترول زد فوالا انا رجعت. من بعد ما ساليت التقطاع ديالي ولا زافه ديالي بغيت نزيد واحد لو تيتر مثلا بغيت نزيد واحد لو تيتر هنا يبان عندي. الوغ شنو غادي ندير كنمشي هاد المره للجرافيكس كنمشي للجرافيكس كنوطي على هاد التي هادي اولا كتدير التي في الكلافيي وكتجي تكري يعني فين غادي تكتب داكشي ديالك البوكس يعني واش كبير واش صغير كيف ما بغيتي نتايا وكتكتب اللي بغيتي. الوغ غادي نكتب مثلا نكتب طونجي بيتي سوكو مثلا فوالا. الوغ فاش كنكتب كنقدر دابا نبدل اللعيبات. الوغ كنجي لهنايا كندير في باش كنرجع لهذا كندير مثلا بغيت نسونطريه كتقدر تسونطريه بهذه الطريقه. هنايا بغيت نبدل ليه لا كولور باغ اكزومبل غادي نجي لهنايا غادي ندير لا كولور اللي بغيت فوالا كولور كاع ما كتبان يعني كدير لا كولور اللي بغيتي. بغيت نكحزو انا ما بغيتوش يكون في الوسط حيت ما كيبانش كنجيبو لهنا مثلا نبدل الكولور ندير الكحل. نقدر نبدل الكتابه يعني كيفاش بغيتها. هنايا عندي بزاف ديال فين نقدر نختار او نقدر نبدل شحال كبيره شحال صغيره. نقدر نزيد من هذه يعني ماشي نزيد نكبر نصغر يعني كاع داكشي اللي متعلق بالكتابه كاين هنايا. فاش كنسالي كيكون كنلقى التكست ديجا عندي هنايا في التايم لاين كيف ما كتشوفوا. نرجعوا للايديتين كنلقى التكست عندي هنايا في التايم لاين كنجي كنقص منه. هذه واحد الطريقه باش كتنقص يعني عوض ما تستعمل الغازواغ اولا باش كتجبدو كدير السي يعني اي حاجه بغيتو الاختصار ديالها راه كتكون مكتوبه حداها. عوض ما تقطع مثلا بحال هكا كتقدروا غير تجروا من الجناب هكا اولا هكا. الوغ باش كنبغيه مثلا يتقرا عندي يدوز دغيا مثلا بغيت نزيد نطولو جاني بان دغيا ومشى كنقدر نزيد نطولو. واحد الطريقه اخرى سهله دار هي انكم كتزيدوا يعني ما بغيناش يبان غير هكا طق بغينا واحد لافي باش يبان بشويه كتجيو لهنايا كديروا ابلاي ديفولت ترانزيشن وكتجيو لقنت اخر كديروا عاوتاني ابلاي ديفولت ترانزيشن كتنقصوا منها كتلعبوا بها كيف ما بغيتو باش ومن بعد هاد التيتر عندكم بكل سهوله. فوالا انا وريتكم كيفاش تزيدوا لي زيفي وريتكم كيفاش تزيدوا التكست. دابا بقات لينا مرحله اخيره وصلنا لمرحله اخيره هي بغينا نخرجوا هذا الفيديو هذا. قبل ما نخرجوه اول حاجه كنديروها هي كنحددوا البدايه ديالو وفين كينتهي في التايم لاين. كنجي الاول كندير ان كنجي للاخر
كندير او يعني باش ندير اوت. ها هو حددت فين كيبدا وفين كينتهي. من بعد كندير اونطري باش كيتروندا. فوالا كنشوف فوالا. و ابخي كنجي لهنايا فايل اكسبورت ميديا ولا كدير كنترول ام اكسبورت ميديا. الوغ كتبان لينا هاد الاكسبورت سيتينغز انا لي بارامتر ديال الاكسبورطاسيون. الوغ كتقدر دير مثلا هنايا كتخليها ماتش سورس باش كتولي كتاكسبورطا بحال لا سورس ديالك يعني بحال الفيديو اللي دخلتي كيف ما كتشوفوا هنايا هو كيعطيك الريزومي ديالك يعني اوتبوت ها فين غادي تحط باش من ريزوليسيون فهمتوني كاع دوك لي زانفورماسيون راه تيكونوا محطوطين هنايا. الوغ انا غادي ندير مثلا بغيت نخرجوا على ود كيف ما شفتوا عندنا بزاف ديال لي زوبسيون فيميو فيسبوك تويتر يوتيوب. انا بغيت مثلا نخرجوا اليوتيوب. انا غادي ندير كليك على يوتيوب هنايا اوتبوت نيم يعني كنبدل له السميه وكندير هنايا كندير الدوسي فين غادي نحطو. الوغ غادي ندير هنايا اكزامبل سميه اكزامبل. فوالا انغيستري. نجيو لهنايا لي فيديو يعني كتقدر هنايا تبدل بزاف د الحوايج. من الاحسن ديروا هنايا سي بي ار. انا هي اللي كندير هنايا 40 بالنسبه اللي كيبغي اكسبورتي اليوتيوب هكا كندير فوالا كدير render at maximum depth باش كيتغوندا يعني مزيان. كدير هنايا use maximum render quality. بالنسبه للاوديو راه عندي هو هذا يعني على حسب نتوما باش دخلتوا عاوتاني سا ديبون عاوتاني الفيديو ديالكم يعني الفورما ديالو وهذا وهذا وهذا. ولكن راه بس بالنسبه للفورما هنايا راه بس اوبشن هو اش 264 يعني كل واحد هادشي يعني فيه بزاف. يعني ابسط حاجه ديروها هي انكم تجيو لهنايا وديروا مثلا فيسبوك او لا يوتيوب او لا على حسب فين باغيين نتوما تحطوا او لا الا كان بغيتو يكون بحال الفيديو سورس ديالكم كديروا ماتش سورس. الا كيكون مثلا هنايا كان جيجا مثلا بغيتو تنقصوا منه راه كتقدروا تهبطوا لهنايا وتلعبوا بلاتي كندخل الفيديو كتهبطوا لهنايا وكتلعبوا بالديبي كيف ما تشوفوا هنايا كتلعبوا به باش كتزيدوا ولا كتنقصوا من لا كاليتي وبيان سور غادي تزيدوا غير شويه غادي تنقصوا غير شويه فهمتوني. وكدير يوز ماكسيمم ريندر كواليتي وكدير اكسبورت. باش كدير اكسبورت كيبدا يتاكسبورت الفيديو ديالك. انا اكسبورتيتو ساليت كنمشي للدوسي فين حطيتو. انا حطيتو هنايا وكيبان عندي ها هو اكزامبل كيف ما كتشوفوا كيبان عندي الفيديو ديالي داكوغ. جيسبر انني نكون شرحت كاع داكشي يكون باين وشرحته مزيان. كيف ما قلت لكم ديما خاص البراتيك. الا بغيتو تتعلموا راه خاصكم البراتيك خاصكم نتوما تدخلوا تجربوا حوايج جدادين تشوفوا شنو كاين تقلبوا. بيان سور غادي يجيو توتوريالز اخرين فين غادي نكون كنشرح بزاف ديال الحوايج. الا عندكم شي تساؤل اولا شي حاجه حطوه ليا في الكومونتير. اي حاجه بغيتوني نديرها في المستقبل انا على راسي وعينيا يعني غادي نخدم اي حاجه بغيتوني نشرحها لكم يعني غادي نشرحها لكم. جيسبر انكم يكون عجبكم الفيديو. الا عجبكم ديروا لايك وحطوا كومونتير وتابوناو لاشين. والا بغيتو يعني يوصلكم النوتيفيكاسيون ديال الجديد ديالي كتوطاو على الجرس حتى هو باش كتوصلكم نوتيفيكاسيون. وشكرا بزاف على الوقت ديالكم. جيسبر انني نكون فتكم بشي حاجه ونهاركم مبروك.